والله وشكرا لمحبوبه بزاف اللي عرفتنا عليها صراحه، وحق الله ما كناش ناويين كاع زعما نجيو اول مرة نتبحروا، ما كناش ناويين شحال من حاجة ما كناش ناويين نديروها، وكنشكرها بزاف المتبعين. ساليتو. انت بالدموع ساليتي. ونعطي تحية للمتابعين. السلام عليكم يا اغلى متابعين ديالي، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وما ينقصكم خير ان شاء الله يا ربي. وهذا النهار هذا اش غنقول لكم يا متابعين، واحد النهار بصراحة الله قلبي كحال يا متابعين. والله الا صراحة الله ما كيجي عندي شي واحد وكيكون ماشي بحال، والله ما كنسخى به ولا كنسخى به والله. كما قلت لكم خصوصا الا كان شي ضيف كيكون خفيف وظريف على القلب والله ما كتسخى به. نعيمه هذه عرفتي اكثر من سيمانه وهي اليوم نمشي غدا نمشي غدا نمشي اليوم نمشي. ايوا اش غنقول لكم، خلات ام حليمة الله يذكرها بالخير. كيفاش كنقولوا كيفاش العول غادي، عول غادي، كتقولي دائما يا بنتي العول رايح. ايوا الحمد لله هادشي اللي عطا الله، والدنيا هذا هو حاله ضروري الانسان شحال ما بقى عادي يتفارق. وتحية لكم المحبوب ديالنا، ونهار كبير هذا وتوحشناكم بزاف بزاف، وكنشكركم على التعاليق الغزالة ديالكم، الله يكبر بكم ولا يخطيكم عليا. وهذا النهار عندي واحد المفاجاة بسيطة في الحق اختي نعيمه وبنتها ربي يخليها لها، والله يفرحنا بنتي فاطمة الزهراء ان شاء الله يا ربي. عندك ما تعرفناش يا نعيمه طبعا. مرحبا بكم، الله يكثر خيركم والله ان شاء الله. ان شاء الله. على حنان. وتحية للمتابعين ديالنا العزيز، كنتمناو ان شاء الله يكونوا مزيانين وفرحانين وما ناقصهم حتى شي خير. وشكرا لكم على التعاليق الغزالة بحالكم اللي دائما كتفرحنا وكتدخل البهجة والسرور على قلوبنا. الله يكبر بكم يا المتابعين ديالنا. واليوم في حلقة اختي اكرام وصلت الساعة الحاسمة اللي ما كنتمناوهاش تكون هي لحظة الوداع، تودع مع شي واحد. صراحة الله والله الا نعيمه جلست معنا واحد الاوقات اللي هي زوينة وما سخيناش بها، وضحكنا ونشطنا وخرجنا وتعاوننا وعملنا كلشي مع بعضياتنا. دابا ولات وحده منا، لا هي ولا فاطمة الزهراء. ايوا الله يحفظها يا ربي ولا يخطي الحباب يا ربي يا الحبيب. ايوا الله يجيب لكم الرزق والله يكثر خيركم والله. ودي المتتبعين الا راه بغا يجوني الدموع غير خلوني ما نبكيش، وإلا مشيتي بديت والله العظيم الله يكثر خيرهم والله يجيب لهم الرزق. والله ما نمشي جاينا بحال الا ماشيين. بقى معنا شدك تمشي انت ما جالسة ياك ما الله يجيب لك الرزق الله يسهل عليكم والله الا الفرحة ديالكم. الله يجعل سيدي ربي يفرح قلوبكم ويعطيكم الجنة ونعيم. هذا الشيء اللي نقول لكم. فرحه واش ما فرحه والله الا قعدنا اليوم السطوح ما بغيناش نهبطوا كاع. والله الا الصراحة كنجلسوا كنتعاودوا والله ما كنسخوا ببعضياتنا. فاطمة الزهراء بدات الصراحة والله شنقول لكم والله الا المشية ديالها ثقيلة وعييت ما كنعكس فيها، كنتمشى بحال فوق كيما فطرنا. قالت لي اكرام انا عادي نمشي، قلت لها نعيمه مالك زربانه. عاوتاني جات العشية انا غنمشي انا غنمشي انا نجمع حوايجي. والله العظيم لا صراحة والله عيطت مول الكار في يعني المحطة وجا قال لي ما كايناش الكار اليوم حتى الغدا مع 9 الليل. ايوا قلت لها لا والو نعيمه ما كايناش نمشي، هو الكار كاع ما كاينه. ايوا ديك الساعة قالت لي لا والو عادي نمشي. ايوا عيطت لكار اخر قال لي خارج في 5 الصباح. اللي دائما كنصيفط السخره لام حليمة مع داك الكار، يعني مع ديك الكار. وزعما الله يعمرها السلعة كيتعامل معنا وهذه، وانا نعيط له. وهذيك الساعة قالت لي وصافي مني كاينه بلاصة شكون اللي غيوصلني؟ قلت لها شنو غنسمحوا فيك نعيمه راه والله يجيب لك الرزق والله يكثر. محطة وعنبقاو فايقين ما نعسو ما والو. انا البارح والله ما نعست، بقيت عرفتي 5:30. وصلتي الفجر عاد نعس. شفت الساعة مع ديك 4 الا ربع كلشي نعس. قلت انا غنعس دابا باقي نص ساعة الفجر، علاش غنعس نضيع الصلاة ديالي؟ انا كنفيق دائما كنفيق مع ديك 5:30 واخا كنعسي ساعة، ولكن قلت لها صافي وما غنعسش غنبقى فايقه. والله الا بقيت كنلعب في التليفون وهذه من هي حتى بدا الفجر. ملي كنشوف الساعة كنشوفها 5:30 عاد الساعة الساعة هذاك اليوم عنصر. ودائما والله العظيم الا ما كيجيك النعاس، ما كيجيناش ملي ولفت معاهم ما كيجينا النعاس حتى شي وقيته. دائما ما كنعسوش. رولنا لك ال programme ديالك هادشي وما عارفه علاش تنخليهم لا غدا. نقول لك حاله ماشي انا ما فياش النعاس. نروح الا بقيت كنعس حتى انا. شوف الله يفرقنا بيننا، امين والله يجمعنا في الدنيا وفي الاخرة. ومرحبا بك في اي وقت. الله يرحم هذه ما جا عند اختك. الله يجيب لك الرزق اي وقت بغيتي تجي تفوج تجلس معايا مرحبا بك. والله متابعين ما حاسبينها ضيفه، كما كنوضو كاملين، كما كنجلسو كاملين، خرجنا كنخرجو كاملين، دخلنا كندخلو كاملين. واخا كنخرج انا الخدمة ديالي كنقول لها شوف انا نعيمه نوض الدار حالتينا دارك، والله ما نسمح لك والله يجيب لكم الرزق ولا شي حاجة. الدار عقبال نشبكوا ان شاء الله. ولفنا والله الا ولفنا والله الا فرحنا. ودوزنا وقيته زوينة والله باش تشوفي ضحكنا. الحاجة الا بغى ربي يوصلك ليها راه غيوصلك. وسبحان فاش الله. جاي كيدير لك ربي الطريق، راه الا ما بغاش ربي يصيفطك شي حاجة راه ما يصيفطكش. دابا تبكيتينا، خصك تبكينا، بكيتينا عاوتاني على الشيطان. اش عندك؟ صراحة المتبعين والله الا دوزنا صراحة وقيته زوينة وعطله زوينه، يعني ما سخيناش. وحق عرفتي صافي جاتني واحد العالة ديال الدموع. عرفتي دوزنا وقيته زوينة، اختي اكرام تهلات فينا، عرفتي شحال من حاجة واخا ما كتبانش في الكاميرا، وحق الله الا دوزنا وقيته زوينة. كاع ديك الطاقة السلبية اللي كانت فينا بحال قلتي عاودنا روح جديدة، خرجنا فوجنا، والله الا كبرات بينا ان شاء الله المتبعه ربنا ان شاء الله في ساعة الخير. عرفتي زعما كلمة الشكر قليله في حقها والله، وشكرا للمحبوبه بزاف اللي عرفتنا عليها صراحة. وحق الله ما كناش ناويين كاع زعما نجيو اول مرة نتبحروا، ما كناش ناويين شحال من حاجة ما كناش ناويين نديروها، وكنشكرها بزاف المتبعين. هادشي كنعملو من قلب، ماشي كنعملو بالجميل ولا والله نعيمه ما كنعمل هادشي بالجميل، والله العظيم. لا كنعملو من القلب ديالي الخالص. والله الا فرحات شهاد فرحات عليا. فرحات فرحات. شو انا قبل ما يكون عندي لا هاد اليوتيوب لا والو، انا داري دايما والله محلولة سعداتك، الله للناس، يجعلك ها هما رزق. يعاودوا لك اقسم بالله كانوا اللي عرفتي الدار ديالي الجيران والله العظيم لا كيبقاو غير مشلوطين فيا، يقولوا لي دارك عمرها ما كتخوى، وراجلي خدام إيوا على قد سعداتك. حاله، إيوا راجلي سعداتك. كان كيشبر لي 2000 درهم في الشهر، وهيداك وداري عمرها ودار ما ربي كتخطر، البركة. عمرها كيخطر خير منا الحمد اللهم لله. لك الحمد. والله العظيم اللي كيجي من الرباط اللي كيجي من الله يجيب لك الرزق والله يزيدك خير خير. والله العظيم وداري ويسهل عمرها عليك. كانت كتخوى. وسلام واحد النوع اللي كيعجبوه الضياف وكيعجبوه الناس، ماشي يقلق من الناس ولا يقول لك بزاف هادي ولا ماشي، والله العظيم اللي كيفرح من قلبه ويتسخر مسكين وما يخلي حتى شي خير ما يجي. ما نقولوا يسقسوا. الله يسهل أنا. عليك. اي ما عرفتي الخير فينا هو. اي الله يجيب له فهمتي؟ الرزق. اللي كيكرم الضيف ديالو راه واحد الحاجة عظيمة عند الله، والله يتقبل من الجميع. امين. وهادشي انا عملته شو ربي شهد الله عليا يسهل محبة عليك. فيكم. اسمعي والله العظيم والله العظيم عندي عزيزه سبحان الله من شحال هادي. وملي قالت لي فاطمة قلت لها سمعتيني نقول لك حنا كنا باغيين نمشي، قالت لك امي واش تي حتى نمشيو عند اكرام، قلت لها غادي نمشيو عند ولد عمي وغادي نوصلوا اكرام. نهار وجدات باش نجيو ما كتبش، نهار بغا يكتب ربي يا ربي جا السيبه باش تجي الحاجة اللي ما كتبهالكش الله راه ما غتمشيلهاش. والله يخلي لك وليداتك وشكرا لك يا اكرام. والله العظيم متابعين كنخرج انا الخدمة ديالي وكتبقى ناعمة مع والله الام العظيم. ديالي وعملوا الراس في الراس. وعرفتي واحد الليلة والله الا ماما صراحة الله تالمت وبقات كتعاود قالت لي زعما ناعمة مسكينه كتشوفها كتضحك، ولا كنت تعرفها بنتي المعاناة اللي جازت منهم والصعوبات ديال الحياة اللي جازت منهم، قالت لي والله وكان شي واحد اخر الضحكة ما تخرج ما يضحكش هو ما ما شاء الله يضحك. عليها عندها واحد الروح مرحة مسكينه. وهيداك وتضحك وتنشط وتفوهيه تعطيك طاقة ايجابية الله وتفوج يجيب لك عليك. الرزق. إيوا والله شكراً العظيم كيما لك. كنفتح عيني صباح الخير وتضحك لك في وجهك. والله العظيم الله سبحان يجيب لك الرزق. الله. انسان صعيب، انسان يموت له الراجل ويخلي الدراري صغارين راه صعيب بزاف. هي صعيب. وباقي دابا سبحان الله صغارين. نعيمه الوالد ديالي في هذه النقطة هذه سبحان الله با تربى يتيم، تربى بلا اب ديالو، خلى الاب ديالو مات وبا كانت عنده شي ما عرفتش واش 7 سنين ولا 8 سنين، تربى هي مع خوتو. يعني هذيك النقطة ديال الوالدين كتبقى واخا خوتو تهلاو فيه وهذه كتبقى ديك النقطة. قال لي با مسكين تسمعي كتهضري على شي حاجة هيدا على الاب ولا هذه كيبقى يبكي. كيدير كتجي دروك كيقول لي ابنتي الله يرضي عليكم بقاو مجموعين تينا وخوتك، بقاو دائما يد في يد، ويبقى يتقهر ويبقى يشهق ويبكي. هي فاطمة كيشقى على هذيك اللعابه اللي ما شبعش. كيقول لي انا تمنيت يكونوا عندي والديا دايرين بيا، ولكن الاب ديالي والام ديالي ما شبعت منهم ما شفتهم، يعني كان صغير ما عقاش حتى عليهم. فاطمة الزهراء كان عندها عامين ملي مات لك الراجل. عامين فاش كانت فاطمة مسكينه. شي عنده 5 سنين، شي عنده 4 سنين، عنده كل واحد واشنو. وكان جري ونقول ما جريتش وما عمري ما منا راجل منا. والله يسمحنا الحمد لله. والباقا كتعاني مسكينه، واش كتكمل باقا كتقري وليداتها باقا مسكينه. الحمد لله اللهم لك الحمد، باقا كتعاني مسكينه. واخا تشوفوها كتضحك هي راه مسكينه، هي كتفوج على قلبها وصافي. قلبي لا علم به غير يعني سبحان الله واحد باقا ما وصلت حتى شي واحد اللي بغاها، باقي ما وصلت حتى واحد فيهم، باقي مساكن، باقي كتكافح عليهم، باقي كتخدم عليهم دابا. ديالو الله يرحمهم ان شاء الله ويجعل على المراتب. امين لنا ولكل المسلمين، ويعطيكم الصحة والسلامة والرزق ان شاء الله. شي رزيق ما شفتو كما كيقول با مسكين ما شافوا عينينا هذا والدين. الله لنا ولكل المسلمين. المتابعين ديالنا دائما يوقفوا مع اختي نعيمه. عرفتي اليتيم اللي عملتي له غير هيدا، غير طبطبتي عليه، راه عندك واحد الاجر أجر عظيم كبير عند الله كبير سبحانه عند الله. وتعالى. ياه. في الدنيا راه كلشي غيبقى هنايا. سعدات ويا فاعل الخير. اي والله العظيم يكون عندي درهم ونقسمها مع خاي مسلم وعندي عليها الاجر والثواب عند الله. الله وقفوا معاها مسكينه وساندوها. الا طلعتوا لها القناة ديالها مسكينه عاونوها في وتفرجتوا القناة. فيها راه عندكم واحد والله إلا الأجر كتقول لك- عظيم. والله الا درهم اللي دخل عليها راه عندكم فيه الاجر. علاش راه كتعاونوا هاد اليتامى، راه باقي مسكينه خصها تقريهم، بنتها حنان باقي كتصرف عليها، وشوف مسكينه راه كتعمل الدبلوم ديالها، هي كتجري هنا هي كتجري هنا، يعني هذه هي الحياة المتابعة. والله العظيم. ايوا حنا ربي الحبيب الحمد لله على النعمة ديال الاسلام، ربي خلقنا الحنان في القلب ديالنا وكنحسوا بخوتنا المسلمين، نعملوا اليد في يد مع بعضياتنا ونساندوا خوتنا المسلمين، وهاد الدنيا ما عندهم منا حتى شي حاجة هادشي والله اللي كاين. العظيم. الصراحة واخا مسكينه كتكون ناقصه، ما عمرها ما طلبت شي واحد ولا لا مسكينه والله الا قالت كتعاود لي ماما قالت لي انا قالت شحال ما خدمت فيها، قالت لي كنمشي نخدم في جلبانه كنقيل، يعني تخدم في جلبانه كتعمل تخدم هنا وتخدم هنا باش كتخدم على وليداتها. الله يحسن العون، حتى حاجة ما سهلة، حتى حاجة. الله يجيب لك الرزق. ايوا الحياة رجعت صعيبة بزاف. الله صعيبة والله يرزقك الصحة والسلامة والرزق ان شاء الله والتيسير، وهذه هي الحياة، هذه هي الحياة، كلشي بالاجر. بالاجر. الله يعطينا كتدخل حتى هي الجنة على حساب الدراري. هي صبرات وربات وليداتها، راه سبحان الله العظيم. مرة الأرملة سبحان الله العظيم نعيمة راه زعما عندها أعلى مرتبة في الجنة إن شاء الله، إلا كانت يعني عاملة شروط الله سبحانه وتعالى وربت وليداتها وقراتهم وصلاتهم وصبرت عليهم وكافحت عليهم، راه هذيك هي أهم حاجة، وديك الدار هي الدايمة لنا. أما الدار هذه غير ضيفين فيها، غير ضيفين فيها. واشتي اسعدت لي قدس هادشي ما وحتى وسمعتي واخا كانوا عليا صغار وداك الشيء كنجري ونقول ما جريتش، وما عمري ما زعما ما قلت عييت. اشمو الدراري الصغار اللي عنده مسؤولية صعيبة، والله يجعل صعيبة، يعطينا الصبر، الله يجعل كلشي في الميزان. الراجل متعاونين وكيعياو عاد وما انسان بوحديتو، والله حتى صعيبة والله العظيم. ايوا هذه هي سنة الحياة. ايوا نعيم يا فاطمة الزهراء بكيتينا مسخينه شي بيك، ما سخينه والله العظيم، والله العظيم مسخينه شي بيكم الصراحة. الله يكثر ضحكنا شوف ضحكنا من ضحكنا كلمة الوداع وخرجونا وداونا لحسن الماضع وما خلاو العشية مسكينه، ما خلات القهوة فاش ما دوزاتنا وما خلات الوضع فاش ما خلصت علينا. الله يجعل سيدي ربي يخلص عليك الدنيا وفي الاخيرة ويعطيك حجه ويعطيك الجنة ونعاينها لا انت لا بنتك بصحتك وراحتك. يجيب لك الرزق والله العظيم. هادشي من القلب، جلسنا بالنية وتلاقينا بالنية الصافية وخرجنا بالنية وكنضحكوا من القلب والله العظيم. لا سبحان الله العظيم حتى سالم والله الا خدم ومغرق بالخدمة، ولكن سبحان الله نتوما ارتاح لكم الله يجيب لك الرزق، الله يسهل والله العظيم. كنقولوا خرج كيقول لي صافي انا نسالي الخدمة دغيا ونجي نخرج. الله يجعل سيدي ربي والله العظيم مسكين ما كيردانيش في وجهي. انا شفت يعني خرجنا يدخلنا والله الا الله يجازيه بالخير حتى هو، الله يدخل الرحمة الله يسهل عليه ويجيب له شي رزق ما شافوه عينين ولا هزوه. دابا صافي نضحكوا شوية، نضحكوا والله يجعلنا دايما ضاحكين، والله يعطينا الصحة والسلامة. داكشي اللي امين، الله يفرح قلوبكم وقلوب المسلمين كلها. وهذه هي الدنيا واكرام الله يعمرها سلعه والله يعمرها دار، الله هي لا مالين دارها لا لقينا فاش حطونا راه شحال ديال المتتبعين وحنا هنايا ماشي نهار ماشي جوج. مشينا للبحر جرينا جارينا كتقول لك تجي والله الا فوجنا وعمنا وداك الشيء والله العظيم. الله يكثر خيركم والله يجيب لكم الرزق. شوف والله العظيم حتى حنا فوجنا معاكم، حتى حنا فرحنا معاكم، حتى حنا تسالينا معاكم حنا والله العظيم. والله شوف ملي كيكون شي واحد عزيز عليك سبحان الله كيكون ماشي بحال اقسم بالله قلبك كاينه شي سعديه شاني ولا مع الدراري ولا كلشي والله الا سبحان الله ما سخيناش شي سعديه شاني خلط الدار بحق عمراتها نعيمه سبحان الله العظيم ونست علينا من مشات السعديه. نعيمه سبحان الله كيعجبها الضحك نعيمه فريجه بحال السعديه حتى هي كيعجبها الضحك والنشاط. ايوا واش نديرو جنات سخيتي بصحتك ولا والو؟ والله ما سخيتي بيها مسكينه الصراحة مسكينه المتبعين والله كتجبد الحوايج ديالها وتقول لك لبسي انت الاولى ماشي بالعكس. طلعتي واحد التعامل عملتني بحال اختها وحق الله. لا بالعكس جنات والله الا ماشي زعما حنا جبنتي على الشكره. حتى هي اجتماعية وكيعجبوها الناس. انا ولادي ترباو حتى هي. هاي، ترباو مع الناس، داري عمرها كتخوى، مولفين مع الناس، مولفين مع العائله. انا ربيت فيهم هيدا، كان كيعجبني نمشي عند العائلة وكيعجبني نتجمع وكيعجبني، علاش كنقول كلشي غيبقى هنا، ولكن هذاك الشيء كيتربى في العواول الصغارين، فهمتي؟ انا بغيت حنا نشد بابك وانا نشد بابي، هادو الاطفال هادو غيطلعوا ما يبقاوش يحبوا بعضياتهم، ما يبقاوش يعرفوا بعضياتهم. يقول لك وانا ديك عمتي مثلا والو بلا ما نمشي عندها، نمشي ما عندها. بالعكس خصك تحني عليهم، خصك تطبطب عليهم، خصك هذاك الشيء اللي كيبقى. فين هي عمتي الحبيبة؟ فين هي؟ مشات عند الله. كنتفكر كنا كنتجمعوا عندها في العيد وكانت مسكينه كتدبر علينا وكتفرح بينا. انا هادشي كيجيني في عقلي، وسعدات اللي دارها. كنقول انا جات عندي واحد السيدة وربي شاهد عليا في هاد الساعة، قالت لي مفرشه الصاله ديالك بالملايين وكتخلي ولاد خوتك ينقزوا عليها. ما قصدش فيها شكون غادي. انا قلت لا، انا فرشت الصاله بملايين ولاد خوتي فرشتها، انا ما فرشتش الناس وعندي الناس عاد نتبرع فيها. ايوا قالت لي عمري شفت شي واحد بحالك، انا كنعرف والله يزيدك خير. الصاله كيفرشوها ما كيدخلوش ليلة نهائية. قلت اختي مفرشه ومصبنوا والديهم، الله يحفظه لهم، لا كيعاونوني كيصبنوا معايا كلشي معايا الحمد لله. حنا يد وحده، ما عندناش الفرق بيناتنا. وعلاش انا نحرمهم؟ والله ما نحرمهم، خليهم ينقزوا ويجروا. الله يخليك. عايشين واحد النهار وعنموت. نتمنى من الله يتفكروني في الخير باش غنبقى دايما. ما كنبقى فيك الا قالت فيك بنادم شي كلمة. خصوصا شوف، خصوصا هادو صغارين، هادو العواو صغارين كتبقى فيهم الهضرة، يا قلتي يا خايبة يا قلتي يا زوينة. بصح كتبقى الصغر هو اللي كيحترم. والله العظيم يقول الحق، الله يصلح علينا جميعا. ودابا ان شاء الله نعيمه عندي واحد الهدية هنايا بغيت نديها لك نعيمه، تبقى تفكرني بها. الله يعطيك الجنة ونعيمه، الله يجيب لك الرزق. هنايا جوج الحاجات بغيتك تختار فيهم اللي عجباتك، الله يجيب لك الرزق. ها هما نعيمه تستاهل كل الخير، ها هما جبتهم من المحل ديالي، الله يسهل كل الخير نعيمه. والله الا عزيزه وغاليه. عندي الجلابه هنا في الشيبي، والجلابه شنو اسمه هذا؟ المدادي. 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 لا تبارك الله عليك، لا على جلالبك ولا على الخدمة ديال تبارك الله عليك. تقدر تلبس بوحديتو نعيمه بصحتك وراحتك. الجنة ونعايمها. نعيمه اللي عجباتك كلشي زين، الله يزين حياتك ان شاء الله ويجيب لك الرزق ويعطيك ويجيب لك شي رزق اللي ما عولتي عليه. دابا حنايا ويعطيك العز والنصر. ولفنا كنشاركوا مع المتابعين. الله يجيب لك الرزق، الله يسهل عليك. كاع كلشي زوين، كلشي زوين. غير شتي دروك المتتبع كتبغي تشاركي معاه اي حاجة. والله الله يكثر خيرها، والله الله يجيب لها رزق، راه دارتهم العدال البنات وكساتهم في المخفي وعطاتهم في المخفي. الله يجعل سيدي ربي يعطيها الجنة ونعايمها ويجيب لها شي رزق اللي ما عولات عليه. لا هي لا الوالدة ديالها لا خوتها كاملين. الله يجيب لك الرزق. والله صراحة المتتبعين ما حسيناش براسنا غراب ولا بالعكس، كيكبروا بينا وسميتو كنحسوا براسنا بحال مع عائلتنا، واخا عرفناهم زعما غير من اليوتيوب وداك الشيء حسينا معاهم بحال عائلة. والله لقينا زوينة. الله يسهل دوزنا احسن وقيته، لقينا حتى في الطريق. الله يجيب لك الرزق، اللهم لك الحمد، والله يكثر خيرك، والله يخلي لك وليدك وبنيتك ويدير لك البركة في راجلك وفي مالين دارك. هذيك هي الدنيا ما فيها. ايوا ربي يخليك. الله يجيب لك الرزق. وانا اخترت ايوا ما نعرفها، قلنا شنو يعجبك؟ مدادي ولا شي مدادي. ايوا ما نعرف فاطمة الزهراء اش كتقول. وكاع كلشي ودي المتتبعين زوين عندي كرام. ها انتم عليك كنتي حنا نختاروا. ها انتم تشوفوا المتتبعين راه كلشي زوين تبارك الله عندي كرام. ها وقف لا تتجاهل اختي مزوره. المتابعين تا هما يختاروا معانا. ها انتم حاول هز طلعي كاع زوينين، الله يعطيها الجنة ونعايمها. انتم زوينة الشيبي بالي الزرق عندك بزاف ديال عندك القفطان، عندك هذا المدادي هذا غيجيك زوين. المدادي اللي بغيتي، المدادي اللي غيجيك زوين. ثاني قيس هذا على وجهك تا اللوين هذا يجيك اللي عجبك، هذا هو ما عنده مشكل. شوف هذا اللوين هذا عاوتاني هما نفس العبار ديالك، جبيهم عبار ديالك. الله يجيب لك الطايه ديالك غير زوينة تبارك الله عليها. كاع الخياطة ديالك راه الله يعطيها الصحة. ها انتم تشوفوا غير القفطان ديالها كي داير. ها الله يعطيها الصحة، كلشي عندها تبارك الله زوين. ها هذيك الشام في راسك جا تقريبا الالوان اللي دخلتي الله وداك. هانتوما المتبعين جلاباتنا نعيمه بكرا الله العظيم فكرت الايام ديالها. والله يجيب لك الرزق والله يسهل عليك. كاع زوينين الله يعطيك الجنة والعين. هذه ودابا بنتك تختار لك. انا بصراحة اختاري لا هاد المداديه امي صراحة ما عندكش. وغيجيك زوين. ايوا ما الله يجيب. عندكش كاع الميده اللي فيها. الله يجيب لك الرزق، الله يعطيها الصحة الكرامة وديال المتسبين. شوف بعدا الجلابه تبارك الله عليها، حتى اللي دا شي حاجة ولا دار شي حاجة يعطيها الصحة، كل شيء زوين، الله يعطيها الجنة ونعيمها. كل شيء. عرفتي تمشي ليها بالصحراء. يقولوا لك نعيمه ولات وحده اخرى. الله على الصحراوية. يقول لك ولات وحده اخرى. ايوا الله يجيب لها الرزق، يعطيها الجنة ونعيمها. لابسه بوحدو شو التاو ديالو. الله يجيب لها زوين عملت فيه الزواق الله المعلم يجيب خفيف. لك الرزق. هانت. تا هو التاو ديالو. كلهم زوينين، الله يجيب لها الرزق. تلبسي القفطان وحدو، تلبسي الجلابه وحدها. الله يجيب لك الرزق ويسهل لك فينا. غزال صراحة. الله يجيب لك وزربتي علينا الرزق. نعيمه، ماشي بحالك شرينا لك غير الشان بعدا. والله يجيب لك الرزق ويعطيك الجنة ونعيمها. انت تشوفي ما عرفتش شحال في الساعة، راه شي الوحدة والزيادة. والله ودي المتتبعين الوحدة هذه. 5 اليوم. الله يجيب لك. 5 اليوم. الله يديهم على خير يا ربي. الله يجيب لك الرزق والله يكثر خيرك يا اكرام. صحتك يا نعيمه الحبيبة ديالي، الصحة والجنة والراحة، ونعيمها. تستاهل كل خير نعيمه. ويجيب لك والله الرزق الا وشكرا. الصحة والراحة تستاهل الله كل خير. يعطيك الستر. ايوا هذه شكرا. واحدة الهدية عاوتاني ديال فاطمة الزهراء بنتي. الله يجيب لك الرزق. الزهراء جات النوبة ديالها. والله الا عذبتي. كتبيبه ما كاين لا عذاب لا والو، بالعكس هذه واحد التذكيره، واحد التذكيره تبقى تفكرنا بها. الله يجيب لك الرزق. واش كنا كيقولوا الباروك دير معنا دير الباروك. الله يجيب لك الرزق. والله المتبعين دوزنا وقيته زوينة معاهم، عرفتي ما سخيناش وحق الله، ولكن راكم عارفين يعني خاصنا ضروري نمشيو للدار، خلينا الضياف وسميتو. والله صراحة والله ما سخيت صراحة، حسيت براسي بحال مع عائلتي، ما حسيت زعما بلي راني زايدة ناقصه عندهم. وداكشي اللي كاين المتبعين، ردوا على ساعة الخير ان شاء الله. وشكرا للمتبعين ديالنا العزاز، كنتمنى ان شاء الله تشجعوا اختي اكرام. والله الا صراحة عاد مور الكاميرا راه عرفتي عاد شحال من حاجة ما كتبيناش، كنشكرها بزاف بزاف، يعني كبرات بينا. وصافي فاطمة الزهراء، صافي جات تلقى ديك الكاميرا صافي. باش نقول لكم بكاتنا فاطمة الزهراء، بكاتنا. بكينا بعدا ولدنا قلبنا. والله العظيم. والله ما سخينا بهم حتى حنايا، والله العظيم ربي اللي شاهد، كنحلفوا يعني بالصدق ماشي زعما، وربي شاهد. والله الله يجيب لكم الله يجمعنا في الدنيا وفي الاخرة. امين. الله يعطينا الصحة والسلامة ويخلي لك ترجع مرحبا. الله يحبك الخير. والله مزروبين ماشيين، كنتوما جالسين معايا وراه البنت راه كاينه حتى هي في الدار، جات تشوفني وخليتها مع خوتها، وراك عرفتي بنادم حيت يتقلع وما يلقى حتى واحد العالم يتكي، داكشي علاش كاين. ايوا الحمد لله نعيمه صافي. كتبغي تخرجي من هنا وتخليها هنا. وهذه هي الحياة. اي والله هذه هي الحياة. ودابا وقفنا الكاميرا سكتنا بنتك دابا عاودتي. والله الا حتى انا الله يجيبك شي نعيمه. اي والله الحبيبة ديالي هذه هي الحياة. اي والله الحمد لله. اي والله كتهضر فينا عزيزه على المتابعين، وغيتهلاو فيك ان شاء الله يا ربي، وتفرجوا فيها وكبروا بها. الله يجازيكم بالخير. بحال هاد الناس اللي خصنا نساندو، بحال هاد الناس اللي خصنا نعطيو يدهم. عرفتي الانسان راه عنده كيربي اليتيم راه صعيبة، راه المتابعين شحال نقول لكم والله العظيم الضغوطات ديال الحياة صعيبة، كتجبر عندنا وليداتنا وكتجبر مرا خدامه والراجل خدام وما كيوصلوش لديك الشيء وما كيوصلوش للاحلام ديالو. عاد ما مرا مسكينه بوحديتها تبارك الله قرات وليداتها ما شاء الله، وصلاتهم بزاف د البلايص يعني ما شاء الله عليها. الله يحفظهم لنا يا ربي والله يعاوننا عليهم. متابعين ديالنا سمحوا لنا على الدموع اللي هبطنا صراحة الله، بعض المرات كيهودوا بدون شعور، بدون شعور. وبنادم ما كيهبطوا ديال المتتبعين عاد دار فيك الخير، هو اللي كتفكر داك الخير وكيجيك الضيق. ايوا الحمد لله. ولا بنادم دار فيك العار راه ما كيطيحولكش. بنادم كيزيد فيك الخير قداش ما دار فيك الخير كيزيد قلبك. الله يكثر خيرها والله يجيب لها الرزق ويسهل عليها. الله يفرقنا بلادنا، الله يجازيكم بالخير. امين. غنتفكروا بعضياتنا يا امين ان شاء الله. اللهم لك الحمد والله يكثر خيركم. شوف ملي كيخلي الانسان فيك بصمة مزيونه، هذه هو الدنيا وما فيها. الله يسهل عليك. اقسم بالله ملي كتبقى تجمع مع بحال الانسان وكتضحك معاه من القلب وكتهضر معاه من القلب، ومني كيمشي في حاله وانت كتفرق عليه كتبقى تعاود عليك شرا اولا خيرا. الله يكثر عملتي فيه الخير عيبقى تجبد بديك الخير اللي عملتي فيه الشر عيبقى تجبد ديك الشر اللي عملتي. كاع ما كان ورا الكاميرا، ورا الكاميرا كتهلا فيها. الله يكثر خيرها الله يجيب لها الرزق والله يسهل عليك. متابعين ديالنا ما نزيدوش نطولوا عليكم. السلام عليكم يا اغلى متابعين، الله يخطيكم علينا. وال cadeau ديال فاطمة الزهراء ان شاء الله عاد تشوفوه في القناة ديالها وقولوا لي شنو رايكم. وال cadeau ديالها الصراحة صاحبتها جنات هي اللي اختارته لها، وهي اللي مشات والله الا ما مشات معاها ما حتى شي حاجة. قالت لي انا عادي نمشي نخسر بالذوق ديالي، هو ربي يلاقينا مع اللي احسن مننا، اللي قل مننا الهلال يلاقينا. الله يجيب. السلام عليكم يا اغلى متابعين.